شو رأيك؟ عظيم. لو ما القشرة في شعرك؟ جربت كل الوسائل حتى أتخلص منها. هل فكرت بالأخضر؟ الأخضر؟ بريل كريم ضد القشرة في الحنجور الأخضر يحتوي على البيوميد. بيوميد؟ أثبتت الأبحاث أن البيوميد في بريل كريم يزيل القشرة بالفعل، لأنه يبقى يعمل طوال اليوم. يا سلام، شو هالأناقة! وبدون قشرة. فكر بالأخضر مع بيوميد، لا شك أنه فعال.